هيدي البترون، هيدي المينا، وهيدا أنا سليم. محسوبكن بيوصل جرار الغاز على البيوت وبيركبها، وتقريبا بعرف اخبارهم بيت وبيت. قداس الأحد كل الحي بينطروا، وأنا كمان. هلا غير إنه بيجوا بيصلوا وبيعترفوا، فيها ساعة بالميتة بعد القداس تجمع وخد لكم على حكي وأخبار. الست فيوليت مرته للحج نقولها الله يرحمه، مات تأخدها وبس أخدها مات. أصله من شي جمعة 10 أيام كنت مطلع لها جرة للست. أهلا أهلا سليم، تفضل. طيب ست فيوليت، أنا جبت لك الضبط، أكثر من هيك ما فيناش نعمل، أنت عليك تدفعي قبل آخر الشهر. تسلم، عم ضل معذبينك معنا. ميرسي سليم، كلك ذوق، حطها على حساب. قال عم بيعطيها زبط، قال ولك عمين. الحلو انه الست فيوليت ما بعمرها كان عندها سيارة، لا والاحلى انه شكلها عندها زبط، يوم ايه يوم لا. ولك تضحك بلا اسنان. متر بول ومرته رانيا ألذ عالم بالحي، جميعة أوادم وهمهم بالحياة يربوا هالصبي يطلع مثل بيو. بس من شي سنة تقريبا، فترة عيد الكبير، أنا وعم بركب لها الجرة كانت عندها دعل، أعز رفيقة عندها. يا ويلي كأنه امبارح. حاصله أنا وظاهر كانوا عم بيتبشبشوا. يا دلي يا دعد، مجنونة أنت؟ كيف بدي أخبر جوزي؟ إيش بخرب بيتي بإيدي؟ غلطة وصارت. غلطة وصارت؟ القصة منا شهانة يا رانيا، جوزك لازم يعرف إنه الصبي منوش ابنه. فكرك مش محروق قلبي؟ بس مناش واردة. أهلين معلم سليم، يعطيك العافية، عقبال كل سنة. إيه عن جد عقبال كل سنة، وإن شاء الله بنفرح لك بشي عروس عن قريب. ولو حتى رانيا يلي كل الناس حاسدينها على هالعيلة طلعت مخربطة على جوزها. العمى. عيب عليكي بلا أخلاق. بلا أخلاق؟ هيدا انتو يا خطافة رجال يا فلتانة، نحن المربى والعز. مربى وعز؟ هيدا نحن، فوت مدبع بيتك بلا جرسة. هيدا انت الجرسة والبهدلة يا فاجرة. يلي بيقطع بالبترول وما بيشرب ليمونادا مثل اللي قاعد بحضنه ست وما بيلعب لها بفخاضة. اسكت هلا انت التاني بالك بفخاضة هالفاجرة؟ كل خرا. كل خرا؟ إيه عم بتقولي لي كل خرا؟ كل خرا. بتعرفي شو يعني كل خرا؟ يعني كل خرا. كيف بتقولي لي كل خرا؟ كل خرا. كيف؟ ما فيك تقولي كل خرا. ما حدا غيرك الفاجرة. آخ بس لو في خبر اخبارك كنت خربت لك بيتك. مدام إيفيت ملقبة بست الستات وبنتها سيبيل، كل نسوان الحي حاسدينها، بس عقاش الله عليم. هونيك نهار كنت موصل لها الجرة، بس الهيئة وصلت بالوقت لك كس اختك على اختها الاكل، كست نفسنا من الفاصوليا والمجدرة. لك انا الكزت نفسي منك ومن قرفك، منكش نافع بشي، لا بشغلك ولا ببيتك ولا بتختك. اهلا معلم سليم، تفضل. لك اي ساعة مفكرة تغدينا؟ فورنا. ولك اسكت جرسنا، عم بيركبها للمنحوسة تنطبق الطبخة. لوه العمى بقلبك ايش بتنعي وبتنق. يعطيك العافية معلم سليم. يا اهلا وسهلا، لك سبحانه ربنا. يا عيني مدام كورين، بالأحرى مزموزيل كورين، بعدها تحت نصيبها وشكلها مطاولة. بنت نكدة مع كل العالم إلا معي. كل جمعة بدها جرة غاز. مرحبا سليم. ممنوع حدا يوصل لها إياها إلا محسوبكن سليم. ما بتفتح تمها أبدا، بس بتفتح على صدرها. أشني هو سليم للكاب؟ يا ساتر يا رب، هول ايش هول؟ هالمنظر بيطلع بخلقتي كل ما بدي غير لها جرة. بعد شي نهار رح ابلع لساني، اصلا مثله مثل قلته. شايفين كل حدا هون عنده خبرية أو قصة، وما حدا غيري وغيره بيعرفها. كل قصة منهم تخرب بيت أكتر من التانية. أحمر وموانسة الجزر. بس سليم بير غميق غميق كتير. ها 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 مية ها. هالقد غميق. إذا كانت ماشي عم بتكسر عالكورنيش بدي لتلت، وإذا كنت ماشي لابسة شي فستان قصير بدي لتلت، وإذا كنتوا اثنين أهلين شي فلتين بدي لتلت، وإذا رح تنهين أفضلين عند لسان بده يلتلت. ولك أوه بدي لتلت.